شوفوا لي الكمية ديال الكاميوات هنايا، تبارك الله. شيكاغو العالم ديال ال trucking، الفوق لتحت، فين ما مشيتي كتلقى التراكات. الطريق سميتها 294. اغلبية اللي ساكنين في الجناب ديال هاد الطريق هادي 294 هما العرب. تقريبا مع الوقيته ديال المغرب، غير غيأذن الاذان، مورا الاذان سبحان الله العظيم الطريق هادي غتخوى، ما يبقاش فيها ال traffic بزاف. بطبيعة الحال ماشي كاع 294 كاملة كتخوى، وانما واحد ال part فيها، خصوصا هاد البلاصة اللي انا دابا فيها هنا فين كاين العرب. هنا هادي هي البريدج فيو، معروف هاد البلاصة بالعرب. ان شاء الله اليوم غنفطروا عندهم. عرفتوا عندهم واحد الاجواء ديال رمضان، اجواء واعرة ديال بصح، اجواء واعره، مساجد تبارك الله، وكتلقى الناس مجموعين مورا الصلاه، وكاين الدروس، وكاين الاجواء زوينة بحال تقول في المغرب. ديال exit 17 هي اللي تخرجنا لبريدج فيو. انا ولفت هاد المدينة ديال شيكاغو لاني عندي معاها ذكريات. كنت تقريبا كل ال reset ديالي كندوزو هنايا، كندور وكنسركل، عارف تقريبا بزاف د الاحياء فيها. دابا هاد الشارع هذا اللي مشينا معاه، هاد الشارع اللي طلعنا معاه نيشان، كله تا هو فيه العرب، كله ساكن فيه العرب، الفلسطينيين، الاردنيين، السوار. وحتى من هنايا وحتى هاد الشارع هو اللي هو بريدج فيو. هنا كاين واحد المسجد تبارك الله، مسجد يا سلام. القبة ديال المسجد كتبان ليا من هنا، هي هادي، ها هي، شفتوها. نتمنى نلقاو بلاصه، يا ربي نلقاو بلاصه. عندي واحد البلاصة خاصة بيا. احنا بدينا نشوفوا البلاكات مكتوبين بالعربيه. Turn left on South Harlem Avenue. Déjà كاينين تراكات تما، شوف شحال ديال الباب تاعها. هذا الوالمارت هنا فين كان باركي. Turn left. ولاو تيعمروها. Okay دابا نمشيو نتقداو، تقداو سيري تغداو. هنا غتلقى ما لذ وما طاب من الماكلة، ها الشاورما، ها يعني كلشي داكشي اللي كتحب. عاوتاني الحلويات والريستورات واي حاجة بغيتيها موجودة. واحد شوية غتلقى هاد ال parking هذا وهذا خوا، ما يبقى حتى واحد فيه، كلهم هادو اللي هنا يجيو يتقداو كلهم عرب. تقريبا باقي المغرب واحد الساعة ونص، نمشيو نتقداو شي لعيبات باش نفطرو ان شاء الله. نشوفوا الحلويات. انا عندي ما الحلويات. الهامر GMC ما شاء الله، الفخامة، شي هامر عندنا. العواصر. ما صليت 10 دقائق. هذا مطعم عربي، هلو شاورما، هما على داكشي واعر، كيديروا حتى الافطار. جبنا الحلويات ديالنا ما شاء الله. انا عييت ما نتقاتل مع الحلويات والو، تنقول غنقطعهم والو. المهم هادو ما حلوينش بزاف. ساندويتش لعيبات ديال المنظمة غنشربوه، نطيبو شي برد ديال اتاي، ومن بعد ان شاء الله نمشيو نصليو صلاة التراويح عاد نكمل الطريق ديالنا. من بعد ما فطرنا الحمد لله، دابا نتمشاو شي شوية. انا هنا فين كان باركي، داك السيد كيتوضا، كلهم هادو عرب كلهم. هنا فين كان باركي ولكن عامر هاد المرة. parking قبيلة كان عامر هنايا، دابا راه خوا، عاد الناس بداو يجيو عاوتاني. الحلاق ديالنا، انا كنحسن عند الحلاق هذا فلسطيني. عندك واحد القضية هنايا، جوج الصراحة الحلاقة اللي معلمين اللي حسنت عندهم هما المغاربة والفلسطينيين. قالوا لي بعض الاصدقاء حتى الناس ديال بورتوريكو واللاتينوس كيعرفوا يحسنوا، ولكن انا ما عمري ما حسنت من غير المغاربة والفلسطينيين. بصراحة هاد الفلسطينيين معلمين ديال بصح ما شاء الله، عندهم واحد الصالون واعر. معايا كنجي من نورث كارولينا حتى لالينوي باش نحسن، ماشي غير باش نحسن، وانما ديما انا كنجي هنا كل سيمانه كنجي بالله ديما لالينوي اما ويسكونسن. راه ماشي غير جيت وقلت واحد المرة في واحد الفيديو بان ويسكونسن راه ناس مزيانين، يعني انا كنمشي ليها بزاف وكنتعامل معاهم بزاف. ولا خديت من عندهم الحلوة، ولا فلسطيني، هذا حلاق فلسطيني، هذا مول القهوة فلسطيني، هذه شاورما فلسطيني، restaurant فلسطيني. المهم كلشي فلسطيني. تحليقه مزيانه، تحليقه ديال العيد، شوف تبارك الله عليهم، يعني معلم ما شاء الله.